السلام عليكم. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا التلخيص ديال لي شابيتر الخمسه الاولين من لو ديرنيي جور دان كونداني. ونبداو بلو شابيتر بروميير. Le condamné compare son présent à son passé. Le condamné اللي هو المحكوم بالإعدام واللي هو لو ناراتور الراوي كيقارن الحاضر ديالو بالماضي ديالو. شنو هو الفرق ما بين هذا الحاضر والماضي؟ Le présent, il souffre et se trouve obsédé par l'idée de la mort. في الحاضر كيعاني بزاف وكيلقى راسو مهووس بالفكره ديال الموت او الفكره ديال الاعدام. هذه الفكره اللي كتحاصرو وكتشكل واحد الثقل كبير عليه وما كتخليه يفكر حتى في حاجه اخرى من غير الموت والاعدام. Le passé, il était libre, heureux, faisait ce qu'il voulait. وكيقارن هذا الحاضر بالماضي اللي كان فيه حر جسديا وفكريا روحيا، كان سعيد، كان كيدير اللي بغا، كيخرج مع من ما بغا. الوغ هنا كيبين لينا الفرق او تناقض ما بين هاد لو بريزون الحاضر ديالو وما بين لو باسي، تناقض كبير بيناتهم. Et on passe maintenant au deuxième chapitre. Chapitre 2. Le condamné se rappelle le jour de son procès et l'agitation des juges, avocats, procureurs, foule, etc. Le condamné ديالنا كيتذكر نهار الحكم ديالو وكيوصف ديك الجلبة ديال لي جوج القضاة، لي زافوكا المحامون، لي بروكورور المدافعين عن الحق العام، وحتى لا فول المتفرجين اللي جاو كيتفرجوا في النطق بالحكم. Il décrit l'effet du verdict sur lui et le public qui en jouit. كيوصف لنا كذلك الاثر او الوقع ديال داك الحكم بالاعدام عليه وعلى النفسيه ديالو، وكيوصف لنا داك الجمهور اللي جاي كيتفرج انه كيستمتع بهذا الحكم حيت كينتظر ديك الفرجه ديال الحكم بالاعدام. وننتقلوا دابا لو شابيتر 3. Chapitre 3. Le condamné considère que tout le monde est condamné à mort, mais le temps et la manière diffèrent. Le condamné كيعتبر أن الكل محكوم بالموت، ولكن غير الوقت الأجل والطريقة كيختلفوا. هنا باش يخفف على راسو الفكرة ديال المعاناة، الفكرة ديال الإعدام باش كيخففها، كيقول مع راسو راه كل شيء محكوم بالموت، راه كل شيء غادي يموت، غير هو لو طون اي انديفيني، الوقت ديالو ما محددش وحتى الطريقه ما معروفاش، ولكن في الاخير راه كل شيء غادي يموت. هنا غير باش كيخفف شويه على راسو الفكره ديال الاعدام، كيقول راه كل شيء غادي يموت في الاخر. Et on passe maintenant au chapitre 4. Chapitre 4. Le condamné transféré à Bicêtre, autrefois un hôpital, et décrit ce lieu hideux. Alors le condamné كاين ينقلوه لبيساتر. بيساتر هو واحد السجن اللي كان فيما مضى مستشفى ديال العسكريين اللي المعطوبين في الحرب. اي ديكري سو ليو اي دو كيوصف لنا هذا المكان المتسخ، هذا المكان اللي كيشمئز منه، كيوصفوه بواحد الطريقه قدحيه. Et on passe maintenant au chapitre 5. Chapitre 5. Au début, le condamné a été bien traité et après brutalisé comme les autres. Il apprend à parler argot comme les prisonniers. في البداية فاش نقلوه لو كونداني نقلوه لبيساتر، كانت المعاملة جيدة من قبل لي غيشوتيي لي جولي، كانوا الحراس ديال السجن او السجانين كانوا كيتعاملوا معاه بواحد الود بواحد اللطافة لأنه محكوم بالاعدام. من بعد غادي يولي حتى هو كيتعامل بفظاظه وبقسوه بحال لي زوطر كوم لي زوطر، بحال المسجونين الاخرين. الوغ il commence à côtoyer les autres، كيبدا كيتواصل مع السجناء الاخرين وكيتعلم منهم لاغو واحد لو لونغاج فاميلي، واحد اللغه ديال السجناء. الوغ السجناء كيتكلموا بلاغو حتى هو كيتعلم معهم هاد اللغه ديال السجن.
كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو، وان شاء الله موعدنا كيتجدد ان شاء الله في ان فيديو اخرى اللي غادي نكملوا فيها لي ريزومي دي شابيتر. الا عندكم شي سؤال خلوه ليا في التعاليق وغادي نجاوب عليه ان شاء الله. وكما العاده كنقول لكم الله يوفق الجميع.